بالداخل بمخيمات اللاجئين الصحراويين، هذا بمشاركة أزيد من 2000 مندوب وعدد هام من الوفود الأجنبية، والجزائر ممثلة بوزير المجاهدين الطيب زيتوني. المزيد مع فاطمة الزهراء بن فرج الله. افتتاح فعالية المؤتمر الرابع عشر لجبهة البوليزاريو بالداخلة بمخيمات اللاجئين الصحراويين تميزت بالمصادقة على رئاسة جديدة للمؤتمر منبثقة عن اللجنة التحضيرية الوطنية. وقد ركز التقرير الأدبي الذي قدمه رئيس الصحراوي والأمين العام لجبهة البوليزاريو محمد عبد العزيز على أهم المستجدات القضية الصحراوية. نسجل حضور القضية الصحراوية بكل جوانبها، سواء على مستوى الاتحاد الأوروبي أو المتحدة الأمريكية، بتوفر كل شروط النجاح. ثانيا، الاستفادة من كل الآراء والتقييمات والمقترحات بخصوص عامة مجالات الفعل الوطني. ثالثا، صياغة كل حصائل النقاش والبحث في متن الوثائق والمشاريع المقدمة للمؤتمر. وسط حضور كبير للوفود الأجنبية وتغطية واسعة لوسائل الإعلام، عبر المتدخلون عن مساندة الشعب الصحراوي، فيما قرأ وزير المجاهدين الطيب زيتوني رسالة فخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة إلى المؤتمرين، الذي أشاد بالمكاسب المحققة في القضية الصحراوية. نحن هنا لحضور فعاليات هذا المؤتمر، والاتحاد الإفريقي له موقف ثابت لتصفية الاستعمار من آخر مستعمرة في إفريقيا. On voit en 4 ans toutes les étapes qui ont été marquées sur le plan international, en Amérique latine, en Afrique, en Asie, en Europe aujourd'hui encore récemment avec la Cour de justice européenne qui vient de prendre une excellente position par rapport à ce qu'est le Front Polisario. D'une part, personnalité juridique internationale de 1, que le Sahara occidental n'appartient pas au Maroc, c'est clarifié. حقوق الإنسان وملف المعتقلين السياسيين من الملفات الأساسية التي يجب الاشتغال عليها. إذا نحن هنا جينا لنساهم مع إخواننا المؤتمرين لوضع هذه الاستراتيجية. رسائل قوية قدمها المتدخلون هنا في فعالية المؤتمر الرابع عشر لجبهة البوليزاريو المنعقد بالدخلة بمخيمات اللاجئين الصحراويين، مفادها أن الشعب الصحراوي له الحق في تقرير مصيره. من مخيمات اللاجئين الصحراويين بعثة التلفزيون الجزائري بن فرج الله فاطمة الزهراء. هذا والقى وزير المجاهدين الطيب زيتوني كلمة باسم الجزائر أكد فيها تمسكها الراسخ باحترام مبدأ حق الشعوب في تقرير مصيرها ودعم التطبيق التام لعقيدة الأمم المتحدة وتشجيع الحوار بين طرفي النزاع. وأما الجزائر فإنها ستبذل كل ما في وسعها لمد يد العون والدعم للأمين العام للأمم المتحدة السيد بان كيمون، ولمبعوثه الخاص السفير كريستوفر روس في نهوضهما بجهودهما الهادفة إلى تشجيع الحوار المباشر بين طرف النزاع. في الأراضي الفلسطينية المحتلة استشهدت شاب